يلا. اهلا، شباك مثل مضروب على راسه؟ والله انضربت ضربة واجعة يا خال. يا اهلين بالخال، شرف، فوت فوت فوت. اخي زيد ما بيعملها، ولاد الحلال كتار، الا ما يلتقى شي واحد هو اللي موصله لابوك. الثانية ما كانت تريح لي قلبي وترد لي جواب. اقسم لك بالله من يوم اللي شفتها يا خال ما عم يجيني نوم. هلا خلينا نحل الاولانية بعدين بنفكر بالثانية. شلون بدك تحلها؟ انت بتعرفه لابي، طالما حط شغله براسه غير رب العالمين ما بغير له اياها. بده يعمله زيد زعيم، يعمله زعيم، بس مو كل مين شال خنجر قبضاي. لا تاخذني خال، بعرفك ما بتحب الكلام، بس انا تعودت احكي الحق لو على قطع راسي. لكن اللي مجنني انه زيد بيشبهني اكثر منك، بس ما بيلتكش فيني مثلك. لانه ماله رجال. زيد وازن وقبضاي. خال اسمع شو بدي لك، انت ما غلطت مع الشيخ فاضل ولا تكبرت على ابي. ابي طالعك من البيت لانك طالبت بحقك بالدكاكين. هلا كبر عقلك، ابوك لا بعينه دكاكين ولا شيء. قصة الشيخ فاضل مسألة خلاف رأي، وابوك من الطبيعي انه ما يصف معي ويصف مع الشيخ فاضل، وانا ما بلومه. ايوه، يعني انا اللي بالله ملا؟ لك رافد، ابوك وجيه، وهو من نوع الزعامات اللي ما بيرد على حدا، واللي بيخالفه الرأي مهما كان صغير بيصير بنظره عاصي. اللي بيقول الحق ماله عاصي خال. يا سيدي بلاهم الدكاكين، انت الصح. العصملي ماله خليفة المسلمين، وانا من رأيك. رح اقول لك شغله كمان، ابي من جوات قلبه ما بيخالفك. فهم مني خال، بيروت ما ميزت الشامي عن الطرابلسي، ولا اليمني والحجازي عن الفلسطيني. بيروت مينا كبير لكل مدن الشام، وكله عايش ضمن هالسور. بس بيروت استقلت وصارت ولاية وصار إلها والي، وأبوك عنده إرث بده يحافظ عليه وبده يأمنه من بعده. هلا هيك طلع معاه زيدي بيتأمن، أنا ما بتأمن يعني؟ أبوك بجوز يكون قرا راسك وعمل هيك لحتى يحميك. هلا هو لما قلعني وغضب علي وحرم عليكم شوفتي، هو كان فكره مشان يخليني احس بغلطي وارجع نخ قدامه، قل له يا ابو راغب دخيلك خدني تحت جناحك، جوزني اللي بدك اياه، انا بعمل مثل ما بدك، انا من ايدك هي لايدك هي. يعني هو هيك بكبر القصة لحتى يعطي دروس. خال، انت ابن عمه، مالك ابنه، حتى لو مفضل ومربيك. هي اللي ما بده يفهمها، ابوك ما بيسمع شيء الا اذا كان على كيفه، وانا ما بلومه يا اخي، هيك عقله، بس انا كمان رجال حر. ايه وانا حر خال، انا مثلك ما بحط واطي لحدا. ولانه بيعرفك هيك كبرها وكان رح يغضب عليك، انه يعني بركي بتتربى. روق وما يطوش حجرك. والله يا خال عم بحترق من جواتي، انا بحترق من جوا.